بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديالي ديال اليوم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم مريم شاهين. اللي اول مرة تشوف la chaîne ديالي، ديري abonner وفعلي الجرس باش توصلي بكل جديد، و une fois نحط شي فيديو يوصلك انت الاولى. والبنات اللي عندي الكومونتيرات، الفيديو اللي قبل من هذا كان كامل تقريبا الكومونتيرات كاملين: عافاك ديري لنا الروتينات، ديري لنا الروتينات، ديري لنا الروتينات، بغينا الفلوغات، ما بغيناش وصفات، الروتينات. داكشي علاش خصني جيت دابا باش ندير لكم فلوغات والروتينات. والله البنات هما طلعوهم في التفاعل، ما غتبقاو تشوفوا لا روتين لا وصفه، صافي حتى وحده في هادو. انا خصني غندير لكم خاطركم، ما كاين غير الروتينات هاد الايامات. اليوم البنات النهار ديال الحمام، باغا نمشي للحمام. عرفتوا راه كاين واحد البرد راه ما يمكنش، قلت خصني نمشي نكمد عظيماتي. ايوا صافي، هذا ما كان. قلت ندير معكم فيديو شنو كندي معايا الحمام وشنو كندير قبل وشنو كندير من بعد. ايوا اختي هذا ما كان، وقلت علاش لا ما نديرش معكم فيديو. ايوا صافي، انا من النوع اللي من نهار كنكون غادا للحمام كنجمع كلشي الدار الصباح كامله، وفي الليل كنبغي نجي من مورا الحمام غير ناكل ونعس، ما كنبغيش نشقى من مورا الحمام. انا من النوع اللي ما كيشقاش من مورا الحمام، يعني كنطيب العشاء، كنطيب كلشي. راه قليل اليوم ندير واحد الفطور دايزو الكلام اختي، غير انا وراجلي، واحد الفطور ناضي. ايوا اجي نشارك معكم واش غندير في الفطور واش غندير في العشاء. نخلي العشاء موجود هنا وكلشي، وانا حتى الحمام كنمشي ليه ديك الساعة باش نجي مع ديك 8:30 9 بحال هكاك. ايوا صافي هذا ما كان. بالنسبة لبنات المخاوير مازال كاينين. شوفوا البنات ليا هذا، البنات اللي بغات شي حاجة تدخل عندي الواتساب ونوريها التصاور كاملين، حيت انا داكشي كلشي كاين عند الدري في المحل، يعني ما يمكنش نجيب انا كلشي نعرم داكشي في الدار رون الدار. اللي بغات البنات تشوف المخاوير دوز عندي الواتساب، راه غنصيفط لها التصاور كاملين. بالنسبة للبنات راه الجملة حتى هي كاينه، اللي بغات الجملة تخدم على راسها راه الثمن raisonnable لواحد الدرجة ما يمكنش، والثمن اصلا باش كنبيع انا البياسه راه ما كاينش. وبالنسبة للبنات كيف قلت لكم اللي بغات الجملة راه نصيفط لها حتى لقدام باب الدار، والثمن حتى ديال البياسه البنات راه داير واحد الثمن ما كاينش. هما البنات راه كلشي داير لهم 350 درهم القليله، اقل ثمن 330 وانت طالعه، اقل من الثمن ما كاينش. وانا البنات ما دايرة لكم لا 330 لا 300 لا 280، عايز جيو وديك الساعة غتعرفوا الثمن. شوفوا البنات هذا فيه واحد اللوينات واعرين هنا، هادو هما اللي تمشاو لي وعاود جبتهم من الدار غير باش كنوريهم ك échantillon. وهاد الصفر هذا حتى هو البنات راه كان ما عرفتش فين هو راسو، هاهو. هادو البنات صراحة هادو لقيت عليهم اقبال، هما اللي تمشاو. بالنسبة للمخاوير هاد ال tiger هذا زوين صراحة، هذا البنات شحال خرج منه، راه النمر كاينين بزاف ديال الموديلات. البنات اللي بغات تشوف شي حاجة دوز عندي الواتساب، راه غتشوف الموديلات كاملين، غنوري الموديلات ديال النمر كاملين، راه ما كاينش غير هذا. كيف قلت لكم انا هادو هما اللي يتباعوا بزاف، وكنخليهم عندي في الدار ك échantillon باش ندير بهم فيديوهات وباش ندير بهم لايفات. المهم اختي هذا ما كان. يلاه معايا نوجدوا الفطور، نوجدوا العشاء، ونوجدوا حوايج الحمام، ونجمعوا الدار ونقادوا كلشي، ونمشيو اختي نضربوها بواحد التحمحيمه دايزه هالكلام. يلا بقاي معايا. ايوا اختي هنا جيت وجدت الفطور، تا وجدتو قلت نصور معاكم حيت ما كنتش غندير vlog حتى ساليت. المهم شديت هاد الكرواسه، عمرتها راسي صراحة، قاديتها راسي، عمرتها بالفرماج و la dinde fumée، ودرت فوق منها فرماج احمر، وسلقت البيض بلدي، ودرت اومليط، وحطيت المهم هاد الطبيصيل نوعت فيه اختي، بما ان كيعجبكم الروتين تشارك معكم. درت فيه شوية اللانشون وفرماج حمار، مطيشه، الخيار، كركاع، الزيتون، cornichons، ال mangue، صافي. وداك الشهده كنت déjà مصايباها البارح وحطيتها نفطروا بها. ايوا صافي هنا جيت اختي، شوفوا الروينه وشوفوا الحالة. صافي جمعت الدنيا، جمعت البيت باش نمشي للحمام ان شاء الله في العشية. انا نهار ديال الحمام البنات كنبغي نجمع الدار، نطيب العشاء، نطيب كل شيء. كنجي من الحمام غير كناكل وكنعس، ما كندير حتى شي حاجة. انا ما كنحملش نمشي للحمام ونجي ونشقى، قتليني انا وقولي لي جي من الحمام وتشقينا. الحمام راه ما كنمشي ليش 5 ديال العشية 6، باش كنجي مع ديك 8 9 صافي. كنجي كنشعل بحال هكا، درت اللاطه كنشعل على الفران، درت الطاجين. انا ديما نهار الحمام يا كندير اللاطه يا كندير بحال هكا الطاجين، كنصبو ونقادو كلشي باش غير نجي نشعل عليه البوطه صافي. يعني كنطيب اي حاجة كنطيبها هكاك صافي. جيت هنا جمعت البيوت، سيقت الطواليت حاشاكم، سيقت المراح، سيقت الصالون، طرفت الصاله، قديت داكشي كامل. وجيت هنا غندير لاطه ديال الحوت. انا كيف قلت لكم نهار الحمام عرفوني غندير لاطه ولا غندير سميتو الحوته، كنت déjà مشرملاها ليلة قبل. وجيت هنا حكيت جوج مطيشات، درت عليهم مطيشه ديال الحك، التحميره، الثومه، الخرقوم، البزار، الربيع، الكمون. الملحه، واحد نص كنوره ديال البقري، حكيت مطيشه وحكيت عليها فلفله البنات. وكيف قلت لكم الثومه، الربيع، الملحه، الكمون، بزار، الخرقوم والتحميره صافي والزيت. غادا هادو غنشحرهم البنات باش تجيكم ديك la sauce خاثره. هنا راه كنسلق في بطاطا وخيزو. الا درتو البنات مطيشه خضراء فحال هكاك في la sauce، ملي كطيب ما كتشربش لكم اللاطه في الفران، عرفتي خاصها مده طويلة باش تشرب. هكا البنات اللي كتكون اصلا déjà la sauce شاربه وطيبه، يعني غير كتبني بها ديك الخضرة وملي كتشرب كتولي معلكه، كتجي معسله صافي. انا خديت هذيك بطاطا وخيزو، داكشي كديروا نتوما اللي بغيتو. انا درت المهم قياسي حيت غير انا وراجلي صافي. هنايا ملي غندير ديك بطاطا حيت خفت تمعس ليا بزاف، دخلت فيها غير ديك الشرموله غير شويه، وغادا ندير من فوق منها فحال هكا ديك la sauce. عرفتي كي جات لاطه يا البنات؟ اختي اللي كتوحم تسمح ليا وتجي عندي مرحبا بها، والله حتى مرحبا والف مرحبا على الراس والعين صافي. هنايا غادا نستف هذاك شرموله غنديرها من الفوق، وبقات لي هنايا فليفله ومطيشه اللي كنديرها انا خضرة كنديرها دويورات صافي. ديروا الخضرة البنات اللي كتاكلوا نتوما. بالنسبة اللي ما كياكلش بحال هكا فلفله دواور يحكها غير في la sauce كيف ما درت ليها في la sauce. راه حكيت انا الفلفله بقات شاطت ليا الخضرة وحكيتها، راه كتجي بنينه وما كتبانش. بالنسبة اللي ولادها ما كياكلوش الخضرة ولا راجلها ما كيبغيش الخضرة، راه صايديهم اختي بحال هكا، حتى الوليدات اللي ما كياكلوش الخضرة وداكشي راه ما قولبتيهمش راه ما غياكلوش لك ضروري من القوالب اختي في الماكلة صافي. هنا واحد مطيشه قطعتها فحال هكا دويورات وحطيتها نزوق بها وصافي. انا حيت راجلي كتعجبو بحال هكا مطيشه دواور، كتعجبو ياكلها بحال هكا من غير la sauce، وديك la sauce كيف قلت لكم كتجي ملبيه وخاثره صافي. درتها من الفوق وغندير البنات ديك الحوته. الحوته هي راه درت فيها في شرموله، درت فيها الربيع، الثومه. هو الحوت البنات كيبغي الربيع والثومه والكمون، الا ما كانوش هادو ما ديريش الحوت. الربيع، الثومه، الكمون، التحميره، البزار، الخرقوم ديال الباكيه، ما كنديرش خرقوم عرق، ودرت شوية ديال الصوجه والملحه وخليتها البنات مرقده الليلة كاملة وهي مرقده. كنت جبت الحوت من الدار وغسلته، وهذه ما درتهاش في الفريغو، الشي الاخر رقدته درته في الفريغو، هذه ما درتهاش في الفريغو، خليتها شربت ديك العطريه صافي. وهنايا خديت اختي ديك الزيتونات اللي شاطوا ليا من الفطور وزوقت بهم هنايا هاد، وكبيت فوق منها ديك la sauce باش كيجي كلشي فيه ديك la sauce بنينه صافي. وحطيت اختي على جنب ودزت جمعت الكوزينة، حيت كانت عندي الكوزينة كضرب الركيلي، غاديروا لها الرويض ودفعوها. شوفوا البنات شكون بحالي، الحوايج كنهزهم من النشار من تما كنطويهم في الكوزينة، حيت انا عندي ديك النشار كنحطو في الكوزينة، ملي كنسالي كنجمعو كندير ورا الثلاجة. شكون بحالي كتنشرهم هنا؟ الا ما نشرتش انا الحوايج هنا كنلوحهم في بيت النعاس ما كنساليش، كنبقى ندور من هنا من هنا من هنا من هنا، كيبقاو يتلاوحوا حتى كيتجمعوا لي الحوايج. الا ما درتهم بحال هكا ما عرفتي واقفة وكنطويهم بالزربه صافي. اللاطه هنايا ها هي محطوطة، الدار مجموعة ناضيه. كنمشي اختي للحمام، كنجي كنشعل الفران على اللاطه ديالي، كيطيب العشاء كناكل، كنهز ديك اللاطه نحطها في لافابو ونمشي اختي نتكلي مع راسي صافي. هنا اختي وجدت حويجاتي، جبت البيجامه ديال ستيتش باقي اختي جديدة هي، وهاد les هادوك خديتهم جداد. عرفتي هنا كلشي كنت واخده جديد، خديت manteau جديد، هاد ال manteau حيت الاخر ديالي كان تحبب ليا كامل ما صدقش، خديت هذا صراحة صدق زوين، خديته هو، وخديت هذاك الاوغ، وخديت هاد البيجامه ديال ستيتش. المهم عجبتني. بالنسبة les produits ديت معايا نيفيا وداك جيلات اللي ما كدير حتى شي حاجة خايبة صراحة ما عجبتنيش، وسبراي ديال اللحم وكريم ديال اليدين ومرطب ديال الوجه. المهم داكشي هنا اختي جيت نوريكم التبريمه. التبريمه البنات كندير فيها مايزينا، كندير فيها الداد، الحنة، عرق سوس مطحون. هنايا هاد الخليط الابيض راه فيه البنات الشوفان والروز والحمص والفول ومايزينا ونيدو. انا هادو كنخلطهم كنديرهم لوجهي والعنق ديالي وايديا ورجليا، وملي كنبغي ندير التبريمه كنهز منهم معلقه كبيرة وكنديرها في ديك التبريمه البنات. وعندي الخرقوم معرق والعكر فاسي مطحون وشوية ديال الشبه والنيله الزرقاء البنات. وهذيك الطاسه راه مديه فيها الخزامه والشيح باش نتوضا بهم في الحمام صافي. وكنغسل بهم نيت هذيك البلاصة داكشي اللي كنعقمها صافي. هاد التبريمه نخلطها مزيان مزيان، وغادي نخلطها بشوية ديال الحامض، ما غنديرش فيها صابون بلدي دابا حتى نمشي للحمام، حيت الا درت فيها صابون بلدي دابا غادي تجمع حيت فيها الشبه، عرفتي كتولي ملكده لك في ايديك صافي. غادي نخلطها مزيان. هادشي كنخلطو البنات، كتهزوا الكمية اللي بغيتو نتوما، قياسكم اللي غتديو على حساب. انا خديت منها جوج معالق صافي، درتها وشاط ليا منها جوج معالق صراحة، درت منها وشاط ليا شاطت النص في الطاسه. غنخلطها غير بالحامض والمسخون ونخليها المسخونه البنات غير باش تذوب ليا ديك الشبه، وواحد العصره ديال الحامض. المهم على حساب نتوما، بالنسبة اللي ما عندوش حساسية الحامض يديروا، اللي عندها حساسية ما ديرهاش، دير غير بالماء. ايوا صافي اختي، وهذا مكان. وجمعت شراوطي وجمعت سطولتي ومشيت اختي للحمام، شديت كساله، تفركت تفركت تفركت، ما نقولش لكم. وتلاقاو اختي من مورا الحمام ان شاء الله. المهم تبريمين راه كنخلط فيها. ايوا صافي، وتشوفوني كي خرجت double V. ايوا صافي اختي، هذا ما كان بالنسبة للشعر. هذه المرة ما درتش ليه الماسك، كنت باغا ندير السدر، الساعة ما ساليتش. المهم اختي خلطت هادشي، نمشي للحمام ونرجع معاكم. المهم بنات، انا يلاه جيت دابا، كنبان اختي صفرة مع الظلام، كنبان صفرة البنات. صراحة هاد Seven Stick زوين بزاف، راه كنت déjà مشاركة معاكم. عرفتي هذه بحال على شكل مخماريه، كنديروا اللحم ديالي كامل، كتبقى فيه واحد الرويحه خطيرة البنات. بالنسبة لي مثلا ما عندهمش ال budget باش يشريو هاد المخماريات كيكونوا واجدين، الا بغيتوني نصايب معكم مخماريه في الدار ساهله والريحه كتبقى الدمار شامل، مرحبا بكم البنات. بالنسبة لايديا كنرطبها، هادي صراحة احسن مرطب. هادوك الاخرين كنديهم على قبل باش ندير بهم الريحة في ايديا وصافي. اما هذا البنات واعر واعر في الترطيب بزاف. هذاك Glysolid خطير البنات، كيخلي واحد l'hydratation واعره، ومع المداومة كيبيض لك الايدين البنات والرجلين. ايوا صافي اختي، هذا كنحمروا به شوية القديمات اختي. ايوا صافي، ضروري من الغش. هاد ديفلامول كيف كنقول لكم البنات مع الزيت ديال الورد، هادي مع الزيت ديال الورد شي حاجة خطيرة لازالة الاسوداد اللي في المناطق الحساسه. صافي، وغن hydrater وجهي بهاد ديال سماهان اللي هو le gel ديالو، déjà مشاركة معكم. هذا غير ديال الليل وكيبيض حتى les zones intimes البنات. هذا مرطب ومبيض في نفس الوقت، زوين البنات، في واحد الريحة زوينة صراحه. انا كنديرو هو CeraVe، CeraVe كنديرو بنهار، حيت CeraVe فيه واخد هذاك اللي فيه l'SPF 30% ديال l'SPF. وهذا البنات غير بالليل ولا بحال هكا في الدار وما كاين لا شمس لا والو. ايوا صافي اختي، كان هذا هو ال vlog ديال الحمام. غنوض دابا اختي نتعشى ونمشي اختي نتفرج ليا في شي فيلم ونضربها بواحد النعسه عالميه، نرتاح. نهار ديال الحمام اختي كنبغي نرتاح ملي نجي، كيعجبنيش حمام الصباح، كيعجبني حمام الليل، حيت كنجي غير كنكون مرتاحه. الصباح ضروري غتنوضي تشقاي. ايوا صافي اختي، كان هذا هو ال vlog ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. نتلاقاو في فيديو جاي، السلام عليكم.